réussir mon bac, un pas vers l'avenir. نشوفوا توا مع بعضنا شنو هي الفرق ولا شنو هي لي نوفو تيب اللي هما تاع تيب انترفال اي تيب انيميري. دونك انا لو دوبل تيب انترفال اسمه على جسمه، دونك انا هو باش يكون فاريابل اما في فورمة انترفال. دونك قبل كيما نقولوا باغ اكزومبل ا انتجر ونعطيوها فالور نتاعها دونك 3 5 6. دونك انا باش نعطيو فالور اما في فورمة انترفال، دونك تاخذ مش عدد بركه تاخذ برشا عدد ولا اللي هو. دونك انا حضرت اكزومبل صغير وانا نشوفوا مع بعضنا اللي هو هنا قلت فار ابل انترفال. دونك هنا باغ اكزومبل هنا الفكره هنا نتاع بروف باش يعمل ابل نتاع كلمه من واحد لخمسه. دونك في الخمسه يقولوا خمسه في الكلاس، دونك باش يعمل ابل من واحد لخمسه. دونك يعرف فما واحد اثنين ثلاثه اربعه خمسه يوصل خمسه يقف. دونك هنا الفابي يمشي هنا فما كاركتير، دونك هنا يعملوا اونتيي والثانيه باش تكون دي كاركتير. دونك من ا حتى شي لزد زاد نجم نحطو هنا، كنا نجم نحطو هنا زيرو حتى ل 5 اما في فورمة كاركتير. دونك هنا البروجرام يعرف واحد اللي هو ديزونتيي وثم يعرف واحد اللي هما دي كاركتير. دونك هنا كيف بالنسبه للتيست ترو هذا الشيء الفولس بالطبيعه فما ترو فولس كهو. دونك من بعد فما حاجه اخرى حبيت نوضحها اللي هي في الفاست في فما في الغيال والسترينج ما نجموش ياخذوا ديزانترفال. علاش؟ على خاطر هنا ناخذ ليكزامبل باغ اكزومبل نحطوا له 3.14 هنا حتى يكشي ل 5.14. دونك هنا البروجرام ما يعرفش اسكو باش يمشي من 3.14 بعد 4.14 بعد 5.14 والا 3.14 بعد 3.15 بعد 3.16 حتى يمشي 5.14 ولا زاد. معناها هذوما زوج مش كيف كيف، هذاك علاش معناها ما يفرقش كيما نقولوا. ولا حتى اكزامبل اخر ولا فورمه اخرى هي يمشي 3.14 معناها 3.140 بعد 3.141 بعد 3.142 وهو ماشي حتى شي 5.14. دونك هذاك علاش الغيال وسترينج ما يمشيوش. فما حاجه زياده باهيه نجم نعملوها. دونك هنا في الابيل انترفال دونك هنا اوليو نحطو واحد وخمسه كنا نجم نحطو ديك هنا دي كونستانت. راح نحط كونست ونحط باغ اكزومبل الاول هو واحد والاخر هو خمسة. ومن بعد نجي نعوض هنا بالواحد والخمسة. دونك هنا نحطو الأول وهنا والاخر. دونك هنا يفهم وحده اللي هي الأول باش ياخد الفالور بتاعو واحد والاخر باش ياخد الفالور بتاعو خمسة. دونك هنا سيسون دي كونستانت يقعدو ديما هكا. دونك كيف بالنسبة لأ معناها صفر وتسعة. دونك هنا نجم نحط كونستانت كاركتير وكيف بالنسبة للتيست بوليان. نشوفو توا واش معناها تيب انيميري. دونك هو تيب انيميري ساعة نفسخو هذا الكل باش نشوفو ونوضحوها نرجعو هذايا الانترفال تاعنا تيب انترفال. دونك هذايا واحد قلنا حتى يمشي للخمسة. دونك توا تيب انيميري هي باش تكون ليست كيما نقولو نختارو فيها شنو نحبو احنا في وسط. دونك هنا نغفس لابيل اما انيميري توا هنا. دونك هنا باش تكون فيها خمسة ثلاثة اسامي احنا نختارهم شكون بالضبط. دونك ليست بتاعتي بيجيو باورد الفابيتيك. دونك الاول ا دونك نقولو احمد. دونك بعد بي دونك هنا فيرغول ولا سي دونك شنو شادلي. دونك هنا بعد جينا الدرة باغ اكزومبل هنا رياض وفي الاخر جينا صار. دونك هما الخمسة ثلاثة بتاعنا وهذا هو التيب انيميري بتاعنا. دونك هنا فهم فرق كبير ما بين تيب انترفال و تيب انيميري. دونك هنا لابيل انيميري بتاعنا هنا كما تشوفوا في فورمة اسامي ليستا احنا اخترناها كيفاش تكون بتاعنا. دونك هي ليستا نختاروا فيها شنو نحبوا احنا الاسامي تكون فيها. هذا هو. دونك هنا حاجه اخرى. دونك هنا اللي هنا احمد ياخذ الفالور نتاعو لونتي نتاعو هو صفر. دونك هنا صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة هما في الاخر يعملوا خمسة كلمة. دونك هنا بيسكو هما سي سون دي زونتيي معناها نجمو زيد نعملو فاست البريد لي فونكسيون دو بريد ولا نعرفو الساك باغ اكزومبل البريد نتاع شي اللي هو احمد والساك نتاع الدرة هو رياض. وبالطبيعة زيد نجمو نعمل اي اوبيراسيون تبع لي زونتيي. حاجة باهية زادا من تيب انيميري نجمو ناخدو منها تيب انترفال. اش معناها هنا كي ناخدو باغ اكزومبل ابل تاع ابل تاع باغ اكزومبل تاع العباد بريزون. دونك هنا نشوفو هنا نلقاو اللي مثلا احمد حتى الشادلي حتى الدرة باغ اكزومبل اللي هما
دونك هنا ابل بريزون هذايا سي ان تيب انترفال من احمد حتى شي درة، معناها في احمد شاد لي ودر. دونك هذوكم هما التيب انترفال نتاعنا. باش نشوفو توا كيفاش اون لي ديكلار. دونك هنا معرفتش نحطو في فورمة فاريابل. دونك شوفنا فاريابل كونست معناها var كونست. باش نشوفو تيب. دونك كي تشوفو بالروز دونك عقلها وهنا تيب معادش هنا دو بوان. دونك هنا باش نحط ايكال كيف الناس الكل ايكال وهنا ايكال. دونك هذايا تفرقوا تو الاول هو تيب انترفال ايكال 1 2.5 لكم 2 بوان ماهيش 3 بوان كيف بالنسبه لهنا. دونك هذا هو كيفاش نديكلاريوه ومن بعد نشوفوا مع بعضنا كيفاش هنا باغ اكزومبل نجم نحطو هنا فاريابل اخرى جديده اللي هي باغ اكزومبل élève ولا اللي هو. دونك هنا نحطو élève وباش ياخو فالور من نقولو من تيب معناها تيب انترفال الاولاني. دونك هو ابل بريزونس. دونك هكا نزيدو نستوعبو الباقي وناخدو فاريابل اخرى. دونك élève 2 وهي نقولو عليها اللي باش تاخو فالور من ابل انترفال. هنا بالطبيعة امبوسيبل ناخدو فاريابل من تيب انيميري. دونك من ابل ان هذايا تاع لي زيليف اللي هما معناها تيب انيميري. دونك امبوسيبل نحط هنا élève 3 باغ اكزومبل اللي ياخو فاريابل من ابل انيميري. دونك هذيك امبوسيبل. دونك هنا بعد نجيو لهنا نختارو باغ اكزومبل élève باش يكون كي va recevoir باغ اكزومبل une valeur معناها من ابل بريزون. دونك هنا باش يكون ابل بريزون احمد شاد لي ولا درة. دونك هنا كيفاش نحطلو رياض. دونك هنا مش بعقلها. دونك هنا كي نجيو نكومبيليو نقول هنا لي. باغ كونطخ كيفاش نقولو احمد نكومبيلي. دونك هنا بيجيني داكوردو.